تحياتي الاخوان اللي كيشوفوني دابا ان شاء الله. بهاد الطريقة كتصلح العشوره ان شاء الله. الاخوان كيوجدوا العشوره. هاد البيضة ان شاء الله، هاد البيضة غنزيد فيها الخل. ها هي، ها نكبو الماء، هذا الخل هذا كنكبوه، غنخليوها. شوفو دابا ياك نحطوها هكا متخسرش، غنخليوها دوز يومين ان شاء الله، يومين. ها هي هاد يومين، شوفو دابا كيفاش تولي. يعني انا نزيدها من هنا، هادي كتصلح الاخوان ان شاء الله. اللي بغا يتلقى على شي واحد جاهزة بحال هكا كتصلح وتجي زوينة مع الطبلة ومع هكا. هي نحطوها هنا، هي نقشروها، اوكي نقشروها الاخوان، وبعدا نحيدو ليها ديك القشرة ديالها. ها هي نحيدو ليها القشرة تولي بيضا. ها هي دابا هادي كتبان لكم غضرب فيها شي حاجة، هادي غتفرقع. يعني شوفو كيف دايرة، هي شوف كتبومبا، الضو كيخدم، يمكن الضو نجيب دابا واحد الطابلة. هو شوفو حطو دابا، ها هو شوف هذا دابا يصلح ليها. شوفو يعني يدخل ليا داكشي، شتي يعني انها شفافة. اي تجربة تنفعكم مستقبلا في حياتكم المهنية في العشرة ان شاء الله. اوكي ها هي دابا نوريكم كيفاش تكون. هي نطبقوها، شوفو دابا انا شنو هي عندي هنا. يلا شتو هي فقط ماء أو هادشي اللي كاين. ها هي وهكذا الاخوان نساليو هذا اللقاء ديالنا. الى اللقاء.